شباكيه الحليب ولا بشنيخه. كتجي من السما لذيذة، كتذوب في الفم، والاهم انها اقتصادية وسهلة. احتاجيت كاس ديال الزبدة مذوبه ما يعادل 150 غرام، كاس ديال الحليب، 4 معالق كبارين ديال المزهر، 3 معالق ديال الخل، و4 معالق كبارين ديال الزيت. وضفت الملحة، sachet ديال ال vanille و sachet ديال الزهر وضامه ديال الزعفران. نخوي الخليط ونزيد على 500 غرام ديال الطحين و4 غرام ديال خميره الحلوى. نجمعوا العجينة وندلكوها، نقسموها ونلويوها في الميكا ونخليوها ترتاح. بعد ما ارتاحت ندوزها في الماكينة. كناخذ واحد الكمية ديال الخيوطه وكنقادو وكنبقى نقرص العجينة، كنلصقها مزيان ومن بعد كنقطعها. بالنسبة للكبر ديالها حنا كنتحكموا فيها، لو بغيناها كبيرة كنكبروا يدنا. كنقرص العجينة ونجمعها ومن بعد غادي نقطع وغادي نخليها حتى كتنشف عاد ندوز نقليها. كنسخنوا الزيت ومني كيسخن كنقصوا النار ونخليوها تحمر على خاطرها. كتحمر كنطفيوها في العسلته وزيدتها باللوز effilé، كتجي مرمله ومقرمشه بنينه بزاف.